السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم أستاذ حسام الدين. نواصلوا الدروس ديالنا. Donc la dernière fois كنا شفنا بأنه les diapositifs, la partie diapositive l'accueil قلنا بأنه c'est pour la création ديال واحد le modèle ديال les diapositifs. D'accord, نقدر ندوبليكي، نقدر نغيوتيليزي، نقدر ندير ابارتيغ دان بلان كيفاش نرد اون ديابوزيتيف كيما كانت ولا شي حاجه للاصل ديالها اي تو. شفنا لا بارتي بوليس اوسي في لاكوي، شفنا لا بارتي باراغراف. aujourd'hui on va voir la partie dessin. d'accord، وبهذا غنكونوا ديجا شفنا لا بارتي ايديسيون وغنشوفوا لا بارتي ديسان. دونك هنا كيما كتلاحظوا معايا، دونك انا غندير انايا هذاك صوبنا هنايا une petite introduction avec le texte. bien sûr هنا تقدروا تلعبوا على le style de texte, les espacements et tout, les couleurs et tout. d'accord. مسألة أخرى نلاحظوا معايا بأنه هنا ملي كنجي اللي ما شرناش ليها بأنه هذا c'est une عندي هنا le texte وعندي هنا بأنه comme quoi c'est une zone. d'accord, c'est une zone de texte, mais en même temps j'ai هنايا l'affichage ديال outil de dessin mise en forme. donc automatiquement هنا لاحظوا معايا donc هذيك لا فورم نقدر نعطيها هاد لو تروك هكا، يعني ندير لها ان انكادرمون. داكور، يعني بالنسبه لي سي اون فورم ونقدر نجي نشونجي لي زيليمون ديال هذيك لا فورم. داكور. دونك هذه parmi les choses اللي كاينه جديده، يعني en rapport par rapport plutôt الوورد. دونك هنا نقدر نشونجي لو رومبليساج، نقدر نديرها اون مود ديغرادي مثلا كما كتلاحظوا. داكور. اولا مثلا عندي الجديد هو لوتي بيبات، يعني نقدر نختار لا كولور ديال هذه مثلا ونابليكيها في هاد لا زون. هادو parmi لي زافونتاج اللي كاينين جداد في باوربوينت. عندي اوسي لا تكستور كما كتلاحظوا، نقدر ندير اون تكستور. داكور، بالنسبه لو تكست ديالي هذه من جهه. دونك هذه المساله الاولى. المساله الثانيه شفنا لو كونتور، شفنا لي زيفي اوسي، نقدر ندير دي زيفي. داكور. دونك هنا سا ديبون حيت ديجا غيان دابليكي على هاد لا زون، دونك ما نقدرش ندير كون شوز. مي سينون الا درت اون فورم وعاود من بعد نقدر نعطي لهاديك لا فورم ان افي. مثلا نجي ندير بحال هكا، عاداش نجي ندير ان افي هكا سافا مارشي. مي طونكو انا ما داير حتى شي افي هنا، دونك نقدر نجي ندير غير انولي هكا، دونك ما غاديش يخرج لي بيان سور ليفي. سينون غادي نجي هنا نقدر نشونجي عاوتاني لو تكست. داكور. دونك هنايا نجي نسيليكسيوني لو تكست ديالي ونقدر نابليكي عليه هاد لي زيليمون. داكور. هنايا كوم سا. دونك هنا je peux tout faire avec PowerPoint. donc directement هنا كيعطيني لا مان ديال لوتي ديسان، même si que انه كاتب juste du texte. d'accord. voilà. donc j'annule. voilà. donc هنا نرجع لاكوي وعاد عندي هنا افونسي ريكولي. هادشي غادي نشوفوه au niveau ديال لي فون و لي هوتور لارجور اي تو. داكور. دونك هادي من جهه غادي نديروها نوفو ديابوزيتيف وغنجي هنا غنلاحظ بانه عندي لي زوتي ديسان. هنا الا كليكيت على هادي اوتوماتيكمون غتعطيني كلشي. هنا غنبقى نباسكولي بوحده بوحده. دونك هنا عندي لي تري، توت سورت دو تري récemment utilisés, les rectangles. d'accord. les formes de base, les flèches pleines يعني عامرين، يعني نقدر ندير فيهم شي حاجه على الانتيريور. لي فورم ديكواسيون بلس موان ايطوال اي تو. هادو بيان سور راه ما كاينينش في كاينين دي فورم جداد اللي مزيونين في باوربوينت 2016 و 2019 باردون. عندي لي زورغانيغرام، الا كنت بغيت ندير ان اورغانيغرام هادو كنحتاج هاد لي فورم هادو. لي زيتوال اي لي بانيير، الا كنت بغيت ندير العناوين مثلا اولا مثلا ندير دي زيتوال ولا شي حاجه. لي بول اي ليجوند، لاش كيليقوا بانه بحال بغيت ندير اون ليجوند ولا ان كومونتير ولا مثلا ندير شي حاجه ولا شي رسم ولا شي حاجه وندير واحد لو ليان فيغ هذيك المساله هذه، نقاد لها واحد لا فورم ديالها
ou là bouton d'action يعني play et tout donc هادو ce sont des boutons d'action غادي نشوفوا les éléments ديالهم تاعهم d'accord donc هادو les boutons d'action بحال مثلا درت شي فيديو هنا حطيته بغيت ندير لي بلاي مثلا ولا شي حاجه ولا لو صون ولا اي حاجه من هذا القبيل دونك هنا يعني هاد الترتيب اللي دايرين لنا هما هو ماشي عشوائي ولكن يعني بحال قلت شوف عوض ما غادي نصاوب انا داكشي بسمارت ارت جو بو لو فير مانيويلمون عندي هنا لي تري نقدر نحتاج لي فورم ها هما نحتاج لي فورم دو باز نحتاج لي فليش ونحتاج les équations les organigrammes les étoiles et tout d'accord qu'est-ce que je vais faire je vais insérer par exemple une forme مثلا نجي نانسيري هاد لا فورم بحال هكا دونك كما كنقولوا فيما كليكيت وكان ايتيري اوتوماتيكمون كتمشي على حساب هذاك البلاصه من لا زون اللي كليكيت المره الاولى جو لاش با لا سوري جو لاش با لو بوتون gauche de la souris j'ai tiens voilà c'est bon كيعطيني هكا اوتوماتيكمون اش غيخرج ليا اوتي دو ديسان ميز اون فورم ديما فيما كناجوتي شي حاجه جديده كيخرج ليا هاد لي زوتي donc bien sûr je peux faire la rotation je peux réduire la taille je peux donc la même chose من les côtés donc voilà الا بغيت نلعب غير على الطول والعرض كنجي لهادو اللي الوسط d'accord par contre الا بغيت نلعب على لا فورم كامله باش تمشي بواحد لا فاصون هوموجين كنجي لهاد لي بور اللي كاين هنا في القناه سينو الا بغيت ندير لا روتاسيون نقدر ندير لا روتاسيون بحال هكا مثلا ونصغر مثلا بحال هكا ونجي ونحطها مثلا بحال هكا après bien sûr je peux faire CTRL C et CTRL V pour le dupliquer مثلا نقدر ندير جوج او ثلاثه او اربعه اللي بغيت donc je vais dupliquer ça CTRL C CTRL V دابا انا كنوريكم grosso modo les outils ولاحظوا معايا بالنسبه ل 2016 كاينه لي زوتي دو سيميتري لاحظوا معايا كيخرجوا ليا واحد لي بوينتيي كيبينوا ليا بانه جو سوي او سونتر دو لا ديابوزيتيف اي ا فوا عندي هنايا لي تري داكور دونك عندي هنايا لي تري باش نخدم بهم دونك فوالا انا جي انسيري لي 3 داكور جو في بروندر سا اون ديبي لا غادي نمشي لوتي دو ميز اون فورم يعني ناخذ لي ميز اون فورم ديالي هنا موديفي لا فورم بغيت نشونجي هذيك لا فورم ديالي مثلا بغيت نردها ان كادر سي بوسيبل داكور سينو نقدر نشد هاد لو كادر هذا نديرو هنا ونجي لهاد اللعيبه ندورها بحال هكا فوالا ونجي هنا نحطها وهنا عندي نقدر نجي دونك غادي نجي ندير لها بحال هكا ياك مثلا نقدر نجي مثلا نجي ندير وسط هاد لو كادر ندير اون زون دو تكست فوالا دونك غنجي ندير هنا اون زون دو تكست دونك لاحظوا معايا نجي نديرها هنا اولا لي كيما بغيت يا با دو بروبليم نجي نديرها مثلا هنا اوتوماتيكمون سا rejoint انه هادي سي اون زون دو تكست دونك هنا جو لو في مانيويلمون d'accord puisque je n'ai rien écrit donc voilà نعاود نرجع ندير insertion pardon ندير دونك هنايا mise en forme ونجي ندير zone de texte ونكتب لو تكست ديالي دونك هنا سي une zone هنا ماشي الا كنقول لي zone de texte ندير un endroit c'est une zone c'est pas du texte يعني اللي غنبدا نكتب ديريكتومون لا سي une zone voilà donc غنكتب من هنا automatiquement il va pas dépasser donc là qui paradis au fur et à mesure et à la fois je peux donc jouer au niveau de la taille de cette zone d'accord donc à de la zone de texte bien sûr je peux revenir à la mise en forme et donc choisir les critères les عندنا donc là lorsque je dis ça je parle là du remplissage يعني l'arrière-plan ديال هذاك l'élément ديالي lorsque je parle donc du remplissage, là je peux personnifier, il y a des couleurs là prédéfinies, mais là, on dit d'autres couleurs, je peux mettre du dégradé. ولاحظوا معايا بانه ملي كنجي هنا ملي كنختار ان كولور وكنختار ديغرادي كيعطيني لو ديغرادي ديال هذيك لا كولور دونك هنا لي فارياسيون كلير وهنا لي فارياسيون سومبر داكور ابخي عندي لي كونتور دونك هنا لي كونتور ديال لو فورما ديالي يعني هذاك الكونتور اللي كيكون داير بلا فورم
وعندي لي زيفي كيما وريتكم قبيله. دونك انا نقدر ندير افي ديال لا لوميير، افي ديال سميتو، يا با دو بروبليم. ابخي جو بو ديبلاسي هاد لو تروك هنا فوالا باش يبان ليا مثلا. دونك لا جو دي كو كوم كوا سور باورون جو بو déplacer les éléments عندي librement كيما بغيت في اي زون بغيت. داكور دونك هادي من جهه. دونك رجعنا لو تكست et là je peux mettre encore du bleu ونعاود نجي هنا نجي نسيليكسيوني لو تكست وندير دي بلو ونعاود نجي هنا لا فورم وندير لو كونتور مثلا بلو جو سي با نحيدو هاد لا كولور نحطو الزرق ونجي لهنايا ونحطو هنا مثلا ونقاد اون فورم بحال هكا مثلا. نقدر نجي لهاد لا فورم هادي ردا اغوندي دونك موديفيي لا فورم ونجي هنا ندير مثلا بحال هكا باش تجي اغوندي مثلا بحال هكا. داكور نشد هادي تا هي مثلا نديرها اغوندي مثلا بحال هكا. داكور دونك هنا لاحظوا معايا يخرجوا لي لي فلاش باش كنسونطري لي زيليمون. دونك كون جو في هنا لا روتاسيون لاحظوا معايا ça touche juste la forme اللي خديت انا. par contre je peux faire comme ça aussi. donc là chaque forme donc خاصني نديرها séparément. هنا غتلاحظوا بانه لو تكست عندي ان بروبليم ديال لو تكست. داكور دونك supposons غادي نجي ندير بحال هكا ونشوف. donc remplissage du texte donc tu vois la même chose. est-ce que c'est en dégradé et tout. d'accord le contour du texte c'est-à-dire le texte le contour ديالي c'est-à-dire انا ما عجبنيش هاد الستيل بريديفيني. هنا كيولي لو تكست كوم اون فورم بحال قلت له اف كتولي اون فورم. ا تيتر ديكزامبل غادي نجي غادي نشد هاد لو اف غنمسح هاد الشيء وندير لو ا وهاد لو ا غادي نشدو بحال هكا كبر هادي. ولاحظوا معايا بانه هاد لو ا جو في سيليكسيوني ورجع لاكوي بيان سور باش نكبر لا طاي ديالها مزيان باش تبان لكم. ولاحظوا معايا هنا جو بو دونك ميز ان فورم وهنا جو بو ابليكي هاد لي ستيل بريديفيني. داكور ندير ان افي كوم سا مثلا. داكور اولا نجي نقول ليها ودي لو رومبليساج ديروا ليا في هاد لا كولور ولو كونتور مثلا نديرو في هاد لا كولور وليفي نقدر نعطيه مثلا بحال هكا اولا مثلا ترانسفورمي. وهنا كيما لاحظتوا هنا نقدر نشونجي لوردر اولا لو ستيل ديال لو تكست. داكور دونك نخليها مثلا هكا سامبل. داكور دونك هنا كتلاحظوا بانه ميم لو تكست سا دوفيان دي فورم. داكور مسألة أخرى اللي عندي هنايا أشنا هي هو أنه نقدر نجي مثلا لاحظوا معايا افونسي و ريكولي. دونك هادشي سي اون رابور افيك لو بانو ميز اون فورم يعني كيفاش نتعامل مع هاد لي فورم لي ديسان اللي عندي هنايا. الا ما بغيتش كاع ناكسيدي ديريكتومون هنا لاحظوا معايا سي دي ستيل رابيد يعني نقدر نجي هنا ديريكتومون بلا ما نمشي اوتيميزون فورم. دونك هنا نقدر ديريكتومون نسيليكسيوني ليليمون ديالي ونابليكي عليه لي زيليمون كومان. داكور دونك غادي نجي نسيليكسيوني هذا مثلا وهنا ديريكتومون ابليكي لو كونتور ولا شي حاجه. باردون هنا ça s'applique par rapport la forme parce que هنا c'est du dessin c'est pas du texte. le truc اللي جديد في هاد لي فورم c'est quoi effacer ce que là je peux associer un effet لهاد الشيء. دونك لاحظوا معايا غادي نجي ندير هنا افونسي نكتب هنا افونسي ونجي هنا نقدر ندير ريكولي. دونك لاحظوا معايا بارابور لهاد لوبجي هذا مثلا اولا لو تكست غنسيليكسيوني هذا وعندي اما ريكولي نجي للور اولا افونسي يعني نحطو القدام ولا فولي سيليكسيون وهنا غيعطيني كاع هادوك لي زيليمون ديالي. هنا نقدر نديرو لتحت هذا نطلعو للفوق هذا ندير ليه ماسكي تو كاع ولا شي حاجه واحد نديرو
ماشي فيزيبل. دونك لاحظوا معايا كنحيدي لا فيزيبيليتي، وهذا هو الجديد. هادو بارمي لي شوز اللي جداد في لوفيس 2016 et 2019. هادشي بارمي لي نوفوتي. دونك كوا دوطخ، هنا عندي هاد المسألة ديال لورغانيزاسيون، كما انه إلا كليكيت بلو بوطون droit كنقدر انه نموديفي لو تكست، نديفيني كوم اون زون دو تكست باغ ديفو، يعني نكتب فيه دو تكست، لا تاي اي لا بوزيسيون، le format de la forme, ندير un commentaire ou autre chose, ou là la première plan, la arrière-plan, c'est-à-dire avancer ou là reculer. D'accord? Donc هذه من جهة. كوا دوطخ، نرجع لهنايا وغنقلب لكم على واحد الحاجة اللي بغيت نوريها لكم، اللي هي لي بوطون داكسيون. سيتادير هنا لاحظوا معايا غادي غنجي لهنايا، لاحظوا معايا بوطون داكسيون، غادي نكليكي هنا ندير هذا بحال هكا مثلا. لاحظوا معايا غادي يخرج ليا واحد الحاجة بارامتر دي زاكسيون. داكور؟ دونك هنا ما غيبقاش هذا اللي خدام، ولكن غتولي بارامتر دي زاكسيون. دونك كيل سون لي زاكسيون؟ يعني عندي هاد لا فورم هادي ياك، ونقدر ناسوسي ليها واحد لاكسيون. دونك هادو سي لي بوطون داكسيون، يعني اكسيون سويت ا ان كليك، يعني الا كليكيت فوق لا فورم كريي ان لين، يعني يصيفط لي ديابوزيتيف سويفونت، ديابوزيتيف بريسيدونت، بروميير ديابوزيتيف، ديرنيير ديابوزيتيف. يعني ندير هادي ونقول ليها ودي لاكسيون اللي غنعطيك هي انك غتمشي لا ديابوزيتيف سويفونت. هادي عندي غريزي، ندير ديابوزيتيف بريسيدون. دونك اون فوا غادي ندير لي اوكي، اون فوا غنجي ندير ان كليك، يعني ماشي اون مود سيزي، اون مود بريزونطاسيون. دونك اون فوا غادي نجي نكليكي عليه هنايا غادي يصيفطني لو لين بريسيدون. دونك هادي من جهه. اكزيكوتي ان بروغرام، مثلا نقدر نكون كنبريزونطي وكنشرح لبنادم وان سيغتان مومون نقول لهم اودي فوالا nous allons lancer le programme par exemple ديال هادي ولا شي حاجه. اون فوا نكليكي اوتوماتيكمون يتفتح وورد ولا اكسل. سا سي بوسيبل اوسي. ندير لي باركورير ونعطيه هنا لو بروغرام بوين اكزي، دونك اكزيكوتابل. داكور؟ فوالا. دونك اكزيكوتي اون ماكرو. Lâche de la macro, c'est des codes générés en VBA, générés par les Visual Basic Application, qui est la suite de Office, il est inclus. Ou la action OLE, de connexion base de données, ou la activer un son, une fois cliquer là, il y a le son, pousser, pièce de monnaie, marteau, appareil. Là, c'est juste comme vous dites des accroches lors du clic. Maintenant, cliquer là on dit une accroche. Donc, supposons que comme quoi associé là je vais la supprimer. J'ai choisi de dire là ou moi مثلا بغيت ندير هادي، بغيت هاد la forme associer là une action. Oui, c'est possible. نجي l'insertion ولاحظوا معايا عندي هنا action. Donc, ajouter. قراو le commentaire. ديما قراو les commentaires. Ajouter une action à l'objet sélectionné. Je reclique, donc automatiquement ça mènera vers la même chose. Donc là, c'est le clic avec la souris et là, c'est pointer avec la souris. D'accord? Lorsque je pointe, animer, lorsque c'est pointé. Il y a une animation. Une fois que je clique, il y a une animation مثلا ولا شي حاجة à partir des éléments اللي عندنا اللي اختاريت أنا. Donc comme ça, soit ندير directement le bouton d'action من هنا، نقدر نجي ندير مثلا هذا ياك تاك ونختار ليه مثلا activer un son مثلا وندير اوكي. نقدر نجي نشد هذا mise en forme ونجي نشوف هنا l'accueil. بون باردون نجي لهنايا وندير mise en forme modifier la forme وندير هكا. D'accord? Donc automatiquement je peux faire pas mal de choses. D'accord? Donc ça c'est d'une part. Donc نقدر ندير هذه c'est une astuce باش نقدر نديرها directement. sinon نقدر directement نختار غير واحد لوبجي، ندير هذا ديليت نحيدو، نقدر نختار غير هذا directement نجي للانسيرسيون وندير ليه directement من هنايا action. D'accord? Donc هذه من جهة.
هادشي ça concerne يعني le truc يعني نحاولوا نمشيو doucement نمشيو اونغلي نمشيو اونغلي با اونغلي الا عرفت بعدا لا باز يعني اشنو نقدر ندير انايا في لاكوي سي ديجا با مال نعرف لاكوي كامله لاش كتليق سي سا لامبورطون عرفت بانه لو بريس بابيي سا كونسيرن تو سو كي كوبي اي كولاج ديال لي زيليمون عرفت بانه لي ديابوزيتيف هي اول حاجه غندير ملي غنبغي نخدم باوربوينت خصني نحط دي ديابوزيتيف دونك اوتوماتيكمون كيعطيوني في لاكوي qu'est-ce que je vais faire je vais insérer une nouvelle diapositive نحط لا ديسبوزيسيون ديالها كيفاش بغيتها نحط لي سيكسيون ديالي تنادم معايا الحال ندير ريتابلير من بعد انا حطيت لا ديابوزيتيف اوتوماتيكمون جوغي بيزوان دو سيزير لو تكست هنا عندي تو سو كي اون رابور افيك لو تكست من مورا هادشي ملي غتزاد بكلمه بكلمه كما كنقولوا كيحمى الواد دونك اوتوماتيكمون غادي يكون عندي هنايا لو باراغراف تو سو كي اون رابور افيك لي باراغراف ملي غنكمل من لو باراغراف غيجي عندي لو رول غنبدا ناجوتي في دي ديسان هنا وريتكم بيان سور tout ce que je peux faire avec le dessin les éditions comme nous avons déjà précédemment vu عندي هنايا اما je remplace يا اما je sélectionne donc يا اما je recherche يا اما je fais d'autres choses d'accord voilà donc merci pour votre attention كان معكم أستاذكم نتمنى أنكم يكون عندكم ردود فعل بارابور ساين تقول لي مثلا ما فهمتش هذه فهمت هذه جاتني صعيبه عطيوني لي كرياسيون ديالكم كل واحد فيكم يصيفط لي اشنو نقدر يدير باوربوينت جوسكا لانستون بالنسبه لهاد لو ديبي صيفطنا ان كابتور اكرون داكور بور لو جروب باش نانيميو لو جروب و على فوا كوم كوا كلشي يستافد وتشوفوا لي كرياتيفيتي ديال لي كوليك ديالكم و على فوا تانسبيراو بور فير دي شوز نتوما من جهتكم داكور دونك نتمنى لكم التوفيق صيفطوا لي الاسئله ديالكم بارابور الباوربوينت اللي عنده شي سؤال و على فوا غادي نحاولوا نافونسيو عاوتاني باش نشوفوا دوطخ شوز سور لونغلي انسيرسيون انا بور لانستون بالنسبه ليا ما غاديش ندير لكم لو تكست كيدور من الدقه الاولى ولا شي حاجه ولكن بغيتكم بعدا تعرفوا لي باز دابور بعدا لانه هذه سي اون انتروداكسيون حيت لاكوي سي ان تروك اللي نقدر نقول لكم ان بو كومان مع وورد اون تيرم دو فونكسيوناليتي داكور سي سا يعني لا سيميلاريتي يعني بالنسبه للناس اللي ما شافوش الوورد يقدروا يشوفوا ديريكتومون هاد لا بارتي ويمشيو يشوفوا عاوتاني لونغلي اكوي في وورد غيلقاو سي بريسك لا ميم شوز اللي نبغي ننبه ليه هو انه حاولوا تميتريزيو هادشي علاش لانه لاحظوا معايا راه كيما قلت لكم في اول ديال السنه ديما لا ستركتور ديال اوفيس عندها لي ميم باز لاكوي سي تو سو كي اكوي يعني استقبال يعني اي حاجه بغا نخدم في الوورد دونك غنبدا خدام في داكشي اللي غندير اول حاجه في الوورد لاكوي عاوتاني في الباوربوينت اول حاجه غندير في الباوربوينت الاكسل وكذلك يعني كاع لوتياج اللي عندي داكور نتمنى لكم التوفيق ومع السلامه الحصه اخرى ان شاء الله